الحمد لله الذي بمشيئته جمعكم لينفعكم وليرفعكم وليقبل سبحانه وتعالى على من سبقت له السعادة منكم بوجهه الكريم. وإقبالة مولاكم الكريم شانها عظيم، وهي معجل النعيم في هذا الدار قبل جنات النعيم. ويا سعد من أقبل عليه الرحمن جل جلاله، فإنه يقبل على بعض خلقه ويعرض عن آخرين. ومن أقوى العلامات إذا أقبل عليك وجدت في نفسك الإقبال عليه بكليتك، وعندما تجد الإقبال عليه بكليتك تجد ما ينازعك في هذا العالم، ما ينازعك في سلوك سبيل السعادة قد ذلل، ما ينازعك في سلوك سبيل السعادة قد خذل وقد قطع عنك، وإن كان كثيرا وإن كان منوعا وإن كان يأخذ الكثير من البشر وإن كان يأخذ الكثير من الإنس والجن، فيهوون في الهاوية، يبعدون بدل الدرجات العالية إلى نزول أسفل سافلين منقطعين، لا إيمان يقوى ولا عمل صالح على سبيل التقوى. والحق تعالى يقول: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. خلقك في أحسن تقويم، أعطاك سمع يمكن أن تستمع به إلى أسرار ندائه، إلى أسرار خطابه، إلى أسرار تعليمه وتوجيهه. أعطاك بصر يمكن تدرك به إبصار الحقيقة فيما بثه من آيات في جميع أنواع الخليقة. خلقك على أحسن تقويم، يمكنك أن ترافق حبيبه الكريم، يمكنك أن ترافق أهل الدرجات العلى في جنات النعيم. لكن قال سبحانه وتعالى: ثم رددناه أسفل سافلين، إذ ذهب وراء هواه، إذ ذهب وراء شهواته، إذ ابتلي بهذه القواطع التي تقطعه وشانها حقير، تأخذ الخلق الكثير وهي حقيرة وهي قصيرة وهي فانية، لكنها تأخذ كثير، لكنها تغر كثير، لكنها تخدع كثير، لكنها تغش كثير. قال سيدنا الإمام الحدد: وازهد بقلبك في الدار التي فتنت طوائفا فرأوها غاية الطلب، تنافسوها وأعطوها قوالبهم مع القلوب، فيا لله من عجبي. ولما أعطوها قوالبهم مع القلوب، بعضهم قال لك أنا محرر، وبعضهم قال لك أنا متطور. سلمت قلبك وقالبك للدنيا الحقيرة الفانية، إيش من حرية عندك يا أهبل؟ ما عرفت معنى للحرية، قيود خسيسة تهوي بك إلى أسفل سافلين، سميتها حرية في ميزان عدوك الكذاب ليخدعك ويكذب عليك. ما هذه والله بحرية، وأنت تقصد معصية الكبير وتعرض عن الكبير وتخرج عن دائرة السراج المنير. ما هذه حرية، ما ذل قيد من القيود السفلية. ثم رددناه أسفل سافلين. قال لكم: من الذي ينجو من الرد إلى أسفل سافلين؟ إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. اللهم اجعلنا منهم. آمنوا فقوي الإيمان في قلوبهم، لا يتزعزعون لأقاويل تأتي من هنا ومن هناك، تأخذ بعض الناس فكأنها القول الحق، وهي أقاويل أهل الأباطل، وهي أقاويل أهل الظنون، وهي أقاويل أهل الأوهام. لكن عندنا قول الحق علام الغيوب، عندنا قول الرحمن من بيده ملكوت كل شيء، عندنا قول الصادق خير الخلائق، أصدق الناس لهجة، أعظمهم نورا وبهجة، ذاكم حبيب الله محمد. يضيعون الصلة به مقابل إيش؟ يضيعون الرابطة به مقابل إيش؟ وماذا يحصلون من وراء ذلك؟ ويوم يعض الظالم على يديه يقول: يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. لا والله، ما أحد من العايشين في زماننا أو قبلنا أو بعدنا بيتمنى في القيامة أن ليتني اتصلت بالشركة الفلانية، ليتني اتصلت بالحكومة الفلانية، ليتني اتصلت بالحزب الفلاني. لا لا، بمحمد. الكل، نعم، الكل يتحسر على الصلاة بمحمد.
صلوات ربي ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. فإيش يأخذك الآن عن هذا الرسول وأنت تعرف الاتخاذ السبيل للرسول معناه إيش؟ معناه مفسر في الآية الأخرى: إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. اتخاذ السبيل إلى ربك أن تكون مع الرسول. يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. فإذا اتخذت مع الرسول سبيل وصلت إلى ربك. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا بمعية الدليل. تتخذ السبيل إلى الجليل بمعية الدليل. إذا كان قال لنا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، من أصدق الخلق؟ فالمعه فلنكون معه، نحيا ومعه نموت إن شاء الله. الله لا يقطعنا عنه. أخذوا قلوب بعض أبنائنا وبناتنا قطعوهم عن نبينا، والأب في غفلته والأم في غفلتها ما دروا دهوا أولادهم بأي داهية. ضيعوا على أولادهم المراتب العالية والخيرات الباقية، وعرضوهم لأن يحشروا مع وجوه مظلمة، مع وجوه عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. عندنا من أبناء المسلمين من لا يفتخر بتقليد الصالحين ولا بمشابهة المتقين ولا باتباع النبي الأمين، ويفتخر فرحان وهو سكران بسكرة يريد يقلد واحد فاسد فاسق بعيد عن الحق سبحانه وتعالى، يقلده في زي أو في منطق ويقول أنا حر وأنا متطور وأنا متقدم. يا واقع في الغش، يا مرمي في الخديعة، افتح عين قلبك. وصار هذا حال الكثير من أبنائنا وبناتنا. لو جاءتهم مناسبة زواج ما بغى إلا كلام المجون، ما بغى إلا كلام الخلاعة، والحرمة ما بغت إلا ثوب النصرانية الفاسدة. حتى النصرانية المحافظة ما بغت كمان ثوب اليهودية الفاسقة الماجنة. عادة يهودية عندها بأثر محافظة ما بغت كمان، بغت ذاك الساقط الهابط. وإذا الساقط الهابط بغته بفرح بتفتخر. بتفتخرين بإيش؟ بإيش بتفتخرين؟ من قالش إني في هذا فخر؟ من غششش. لا حصلت زوج ناصح ولا أب عنده حقيقة رحمة، ربما هو بفلوسه جاب لها هذه التشبهات بهؤلاء الأخسة والعياذ بالله تبارك. ولا حصلت أم صاحبة عقل أو صاحبة رحمة، لأن أفكار الخلق هذه عرضة لأن تتأثر وأن تتغير. ذكروا لكم بعض الذين كانوا في منطقة من تلك المناطق في بلاد الغرب محافظين على تراث لهم وعلى قيم عندهم وعلى أخلاق عندهم، ورفضوا أن يبيعوا أرضهم أيضا. حتى الأرض الظاهرة حافظوا عليها وقالوا يقوم عليها تراثنا ويقوم عليها قيمنا. قالوا خذوا هدية التلفزيون. هذه هدية؟ ما بذلوها إلا وهم يعرفون إيش وراها. إيش وراها؟ قل القلوب المعلقة بالنت على غير بصيرة، على غير هداية من محمد، يمتد إصبعه مقطوع عن نور محمد، يدور ما لا يليق، يدور ما لا ينبغي. قل لهم لو جاءوا لك هدية وأعطوك فلوس فوقه فهم يريدون من وراء ذلك أن تشاركهم في الدخول في جهنم. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير كما قال الله. يريدون إذا عضوا أصابعهم قالوا يا ليتنا اتخذنا مع الرسول سبيلا، تكون معهم بجنبه بهذا العمل. بعد 20 سنة وقد نشروا عندهم التلفزيون قالوا بنشتري الأرض، قالوا لا بأس. إيش اللي حصل؟ قال عاد القيم ولا شيم والبلاد فسدت وقدها مثل غيرها. غزوا كل بيت بواسطة هذا إلا صورة يبين لكم حقيقة البشر أمانة عند كل من عقل، عند كل من وعى. أمانة أمنوا على أمانة عظمى. أتدري ما تلك الأمانة؟ هي هذا الفارق الدقيق بين ما يرفع وبين ما يخفض، بين حقيقة ما يسعد وما يشقي. وكل ما يسعد وكل ما يرفع الإنسان ويعلي درجاته في شرائع الله الذي خلق الإنسان. ما بخل ربنا على الإنسان، ما بخل، وأرسل الرسل وأنزل الكتب. كل ما يسعد الإنسان حقيقة السعادة في الدنيا والآخرة فيه هذه الشرائع. ولكن هذه الشرائع
تأخذ ماذا من القلوب؟ تأخذ ماذا من العقول؟ القلوب والعقول عرضة للتأثر بأي شيء، بأي شيء، بهذا الخير والحق وبالشر والضلال والباطل والزيغ. عرضة قلوب الناس لأن تتأثر وينسون الفطرة اللي خلقنا الله عليها. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، فيرجعون يرتدون إلى أسفل سافلين، بأصحاب، بأصدقاء، بأفكار تنتشر، بمناظر، بأقوال يسمعونها، بمجالس هابطة، بمجالس فيها جلساء لا ينظر الله إليهم، فيها جلساء ما نظر الحق إلى أحدهم منذ خلقه، ما نظر إليه. هذه المجالس هي التي تحسن للناس أفكار الباطل، أفكار الشقاء، أفكار البعد، أفكار الطرد عن حضرة الرحمن، أفكار الانقطاع عن محمد في القيامة، تحسنها إليهم. ما تضربه إلا قدو يتعشق ابنك وسط البيت في بلاد مسلمين وبجنبه مسجد ويسمع الله أكبر كل يوم، وكل معاني الله أكبر لوي عنها عقله ليا، بعد ما عرف أكبر شهوته، عرف أكبر شيء في الحياة، رغباته أو نزواته أو سمعته بين أصدقاء لفالف مثله، أو بغى سمعة في تلفاز وإلا عند جماعة وإلا في لعب كرة أو مثال ذلك. شوف الناس صاروا فين، شوف إلى فين نحط الإنسان هذا. عجبت لمن بالجهل يرضى وربه أتاح له من فيض إفضاله فهما، ولم أرى في عيوب الناس عيبا كنقص القادرين على التمام. القادر على الكمال يقوم ينقص، كنقص القادرين على الكمال، القادرين على التمام ينقص، وهو قادر على أن يكمل وقادر على أن يرتفع. لكن هذا الإنسان عرضة للتأثر. لهذا كان من أمانة الأنبياء أن يحوزوا أتباعهم فيحموهم عن مؤثرات السوء، ويحذروهم من رفقاء السوء ومن قول السوء ومن مجالسة أهل السوء، يحذرونهم من ذلك محاماة ومحافظة عليهم، ويعدون لهم الأمانة في أولادهم وأهلهم. يقول سيد من حمل الأمانة: مروا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم على تركها وهم أبناء 10 وفرقوا بينهم في المضاجع. تعرف مدار هذا الإرشاد أو مرماه إلى فين يرمي؟ إلى فين يرمي؟ قال: حاموا على ساحات قلوب ناشئتكم لا تطرقها ظلمات الدجالين والكذابين والخداعين، فتلوي بهم من حيث تشعرون ومن حيث لا تشعرون ثم تندمون ولا ينفع الندم. قوموا سر صلتهم بالحق ورسوله عبر الصلاة، والصلاة ما بتصح إلا بوضوء، والوضوء والطهارة والصلاة ما بتصح إلا بعلم، والعلم ما بيقوم إلا بارتباط بشيوخ. قال: قوموا الروابط، حافظوا على الروابط في ناشئتكم وهم أبناء 7. قال: فإذا علق فيهم وفي نفوسهم ميل والانحراف عدلوه قبل أن يلوي قلوبهم، قبل أن ينزل ويتسفل بهم، يسفلهم، واضربوهم على تركها 10. إذا بقي عاد عنده انقطاع واشمئزاز وميل في النفس للباطل، استعن بالضرب عليه، واضربوهم على تركها 10 وفرقوا بينهم في المضاجع. فالابن 10 سنين ما تخليه يبيتهم في فراش واحد، لينشأوا على الطهر والعفاف وعلى الصفاء وعلى النقاء وحقائق التقى، من دون ما يعرف السوء ولا يحومون حوله. هذه التوجيهات النبوية، وهذا مقتضاها في الواقع. مقتضى واحد يقول لك فرقوا بينهم في المضاجع، تروح تجيب له إلى أخص خلق الله كيف يتضاجعون على أسوأ السوء ويتعاون عليه، وتفتح له يحمل جواله معه ولد صبي ذا في 7 وذا في 10 حامل الجوال، وكل ساعة يتفرج بدل التسبيح يظهر له كل ساعة صورة من الصور الخبيثة لتظلم قلبه، لتفسد لبه، لتبعده عن ربه. هذا الوالد غشاش من الغشاشين،
قال له إبليس معي مشروع غش، كن عضو. قال له لبيك. لو قلت لمحمد لبيك خير لك. محمد قال لك فرقوا بينهم في المضاجع وفي 10 سنين. هذه إرشادات الحبيب. قام ذاك شرع لك مشروع الغش وقال أنت خل عبادتك لي صورية، روح لك صلي واقرأ لك، لكن ادخل معي عضو في مشروع الغش للأطفال لناشئة أمة محمد. فقال الأب هذا الأبله لبيك يا عدو الله. قال له بس حاله لبيك يا عدو الله. راح يشتري الفلوس وعطاها ولده. راح ما باله أنه ولده يجالس من يحسن له القبائح عند الله وعند رسوله. أنت لبيت عدو الله معه مشروع غش لأبنائنا، وأنت واحد من الأعضاء دخلت معه. لكن ما حد يكشف لك ذا الحقيقة، لأن جلساك هم في حجاب مثلك وما تحضر مثل ذا المجلس، ولا حصلت من يدعوك إليه ويدلك عليه. يا حاضرين أنتم أمام أمانة، حافظوا عليها وادعوا إخوانكم. كم في البلد محتاج حاجة اضطرار أن يحضر مثل ذا الساعة ليتصفى فيها، أو ينقلب حاله إلى حال جميل. مسكين ما هو حاضر، واحد من الحاضرين يعرفه ولكن ما كلمه، ما بذل جهده لأن يجلبه حتى يحضر. خلوا يدخل المصفاة ساعة وصفاه الله تعالى، وانتقل في فكره أو في حاله وانقطع عن سوء. لو عاش عليه لمات عليه، ولو مات عليه لم يرى وجه محمد والعياذ بالله تبارك وتعالى. رفوع حق الأمائن. الإنسان عرضة للتأثر بما يطرى وبما يجري. لهذا هل رأيتم الفكرة التي ينشرونها بين الناس؟ كل واحد يقول له خلوه يشوف ذا ويشوف ذا ويختار ما هو الخير. قصدك أنت هل تعتقد أن كل واحد من بني البشر صاحبه عقل راجح ونظر ثاقب وفيصله في التفريق بين حقائق الخير والشر؟ من قال لك هكذا؟ الله ما خلق الخلق بهذه الصورة، ما خلقهم بهذه الصورة، بل قال لك بالصراحة وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. فإيش تصدق أن معنى الحرية فتح له الأبواب كلها، خليه يسمع ذا ويسمع ذا ويشوف ذا ويشوف ذا. يشوف إيه؟ يشوف ما يضره. هذا مثل واحد يقول خلي ولدك يجرب بنفسه يدخل في النار ويخرج منها مشان يعرف أنها تحرق. يا أهبل، إلا أمسكوا منها من بعيد، بعدوا منها ما يقرب منها أصلاً. وهذا بهذا المعنى الآن، بهذا المعنى يقول لك ما هو قدو إنسان كبير ويعرف مصلحته وخلوا يشوف ذا ويشوف ذا يختار. هذا قواعد من أين جاءت؟ ما تنطبق، حتى ما يمكن تطبيقها حتى في أصغر شركة من الشركات التي لها النجاح النسبي في المادة. ما يمكن تطبيق هذا القاعدة أبدا. لابد يلتزم، لابد أدنى موظف فيها لابد يلتزم، لابد قانون، لابد ترتيب، لابد أوقات مؤقتة. عجيب والله، إلا الدين بغيت تلعبه، إلا ما بيننا وبين الله بغيته ضحكة. قل خلوه يفكر بعقله. إيش يفكر بعقله؟ ولما جاءت الرسل؟ ولما فرضت الحدود والعقوبات؟ ولما جاءت الزواجر في الكتاب؟ من شان كل واحد بعقله، من شان تستقي العقول إدراك الحقيقة وتخضع. لهذا لما كان عقال الوادي في ماضي الزمان فرحين بالانقطاع النوعي عن كثير من شؤون العالم في الخارج، بكون الوادي بعيد عن الاتصالات والمواصلات، وما يذهب منه إلا النادر ولا يصل إليه إلا النادر. لما؟ رحمة على من يسكنه وعلى الأمة أن لا يتأثروا بالضر، أن لا يتأثروا بالشر. جاءوا لهم بنور خالص صافي من عند الرب على يد محمد صلى الله عليه وسلم، تربوا عليه. إذا قرينا تاريخهم رأينا أثر الولاية في عوامهم، أثر الولاية في أهل المهن منهم رضي الله عنهم وأرضاهم. ما كان ذاك تحجر ولا قصر نظر، بل كانوا طوال النظر، كبار العقول عليهم رضوان الله، لكنهم يعرفون إيش يضر وإيش ينفع، إيش يصلح وإيش يفسد، بموازين دقيقة ربانية فرقوا فيها الأمور. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويجعل لكم، يقول سبحانه وتعالى
كذلك في الآية الأخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به. بالله عليك، من لم يصل إلى هذا من أين له يعرف الفارق بين الخير والشر والحق والباطل؟ ومن أين يعرف الدسائس التي تدخل عليه من قبل عدوه؟ نحن أمام أمانة نفسي لو أهملتها وتركتها لقادتني إلى كل سوء، ولا ضيعت علي علمي وضيعت علي عبادتي ولا أضعفت علي إيماني، إلا أن أزمها، إلا أن آخذ بحقها. كان الإمام السقاف عليه رحمة الله يقول: أخذنا علوم وأخذنا عبادات وأعمال فما أدركنا شيء إلا لما رجعنا إلى معرفة النفس. لما زمينا النفوس بزمام التقوى مع القدوس والتبعية الكاملة لمامون التزكية، مامون التزكية محمد، اللي قال: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبع لما جئت به. نصح عليه الصلاة والسلام وتركنا على المحجة البيضاء، لا عذر لنا في الهوي ولا في الهبوط هذا، لأنه قد بين لنا الطريق ووضح المعالم ويسرها، ودعا الرب فيها كثير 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 كل ليلة. كم من بكية من عين الحبيب نحن في بركتها، ود الرحمة لي تنزل في المجلس، آثار تلك العين، آثار تلك الليالي، ولا ما بقي هذا الخير. كم عودية الأمة ونشرت الشرور فيها والخير قائم على رغم الأنوف لكل من يعادي الله ويعادي رسوله. هذا المجلس حتفه، هذا المجلس رغم لأنفه، من رأسهم إبليس إلى كل من دخل في دائرته، وقل موتوا بغيظكم. عاد هبة تعمر وعاد هبة تقوم منها الخير بينشر هنا وهناك، وقلوب في الكفر بتدخل الإسلام، من مطر ينزل في المكان هذا. ولربك في خلقه ما يشاء، وله عجائب في تصريف الكون وما فيه، لكن فقدنا اليقين لأننا فتحنا مسامعنا لأهل الغفلة ولأهل الضلالة ولأهل الزيغ، وكفانا الحق وكفانا محمد الأصدق. أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع، وفينا رسول الله يتلو كتابه إذا انشق معروف من الفجر ساطع. أرانا الهدى يبيت جافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت بالمشركين المضاجع. أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع. الله يربطكم بربط لا ينحل، وما تفهمونه من سر الصلة بالحق ورسوله. هذا دخول منكم في دائرة النور الذي أمرنا الله باتباعه. قال سبحانه وتعالى: والنور الذي أنزلنا، والنور الذي أنزلنا. إيش أول الآية في سورة التغابن؟ آمنوا بالله ورسوله، آمنوا بالله والنور الذي أنزلنا. تؤمن بذا النور؟ شوفوا عندك أنا، آمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. وذا النور يرد إلى قلوب كثيرة ويقربها. دخل في دائرة النور هذه وخرج. شوف العالم وبيء بكثير من دعوات الشر حتى وسط ظهرك، والله يطهر ديارنا. وانت خذ لك الصلاة بهذا النور وروح إلى دارك وروح إلى أصدقائك وروح إلى أولادك، اربط وقرب. محتاجين لهذا، ومحتاجين نحضر مثل ذا المجالس، ومحتاجين نخرج إلى القرى، ومحتاجين نمد حبال الاتصال بهذا النور، لأن الأفكار الأخرى المخالفة له وجدت وسائل للنشر هنا وهناك، والناس مساكين عرضة للتأثر بما يرون وبما يسمعون، وعسى غارة من غارات الله يصلح بها الأمة. يا رب الأمة مرحومة ونبيها خير الأنبياء ووعدته فيها خيرا، فأرنا فيهم عامة وفيهم من كان منهم في زمننا ووقتنا في شرق الأرض وغربها خاصة سر رحمانيتك بأسرار وعودك الذي وعدت بها حبيبك الصادق يا من لا يخلف الميعاد. ارفع الضر والفساد
اكشف البلايا والأنكاد، أصلح الأجساد وكل فؤاد، حول الأحوال إلى أحسنها. كل واحد من أهل مجمعنا ومن يسمعنا زج به في النور، وأدخل إلى قلبه النور، واجعله من دعاة الخيور وأهل الصدق معك في البطون والظهور. يا عالم السرائر صفي سرائرنا، يا مطلع على البصائر نور بصائرنا، يا من يرى ما في الضمائر طهر ضمائرنا، نقي ضمائرنا، صفي ضمائرنا. اصرفنا من المجمع عليك مجموعين وعليك مقبلين، وأنت مقبل بوجهك علينا، وأنت مقبل بوجهك علينا، وأنت مقبل بوجهك علينا. أذقنا لذة إقبالك على من تحب، بإقبالك علينا يا أكرم من نحب، يا أعز من نحب، يا من هو أحق بمحبتنا من كل شيء. أنت الله، ارزقنا محبتك ومحبة من يحبك، ومحبة كل عمل يقربنا إلى حبك. اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلينا وأموالنا ومن الماء البارد على الظمأ. ادفع عنا غش الغاشين، خديعة المخادعين، وسوسة الشياطين، شر كل شر ذي شر من الإنس والجن أجمعين. ارحم أهل المجمع واجمعهم في يوم المجمع في زمرة المشفع إلى المقام الأرفع في جنات عدن مع الذين أنعمت عليهم من غير سابقة عذاب ولا عتاب. يا من للدعاء يسمع، يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. فيا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس، أطيب موضع فضلا وإحسانا ومنا منك يا ذا الفضل والجود الأتم الأوسع. والحمد لله رب العالمين.